حصريا لقناة الصلاحية. عند اخوي مفقود، انفقد ببغداد، فاجانا الخبر مالته، رحنا دورنا عليه ما لقينا، عيسنا، رجعنا لهنا. رجعنا ما قلنا لوالدتي، ظلت الحكاية بيناتنا. فهي تشوف بالبيت اكو الوجوه متغيرة، شي حست. اي، قلب والده. اي، ما قلنا لها احنا. عندي ابن عمي صديق اخوي كلش من الطفولة. فالمهم احنا بالريف، طبيعتنا بالريف نقعد العصريات برا. فقاعدين برا، الوالدة قاعدة ويانا، اجى ابن عمي اقبل على والدتي، قالت له: عمه، شو ذياب ما هو؟ هو من قالت له هيك بكى، فهي من بكى قالت له شيء صاير على ذياب. قلب والده تحس مرت عصرية علينا، ان شاء الله ما تعود على مسلم. اي، بعد فقدان اخو. اي والله. المهم انا راح اقرا لكم الحافظة على اخوي. كلك شعر. قلت: تاه الراي عقبك والحكى الطشر، تاه الراي عقبك والحكى الطشر، يا حكاية ابويا البيها نمشبر، يا المثلك زلم ما تيهت معبر، يا بيرغ عمامك دوم تصدر، تظل شامخ بطولك تشبه المصدر، تظل عيون اخوتك دوم تتنطر، يا هالبت ترجع لنا وبالفرح ننشر، يا حزام الظهر يا البيك ما نعثر، يا الحكايات حلوة مثل لون الدر، تركت الروح عقبك حايط وفطر، ردت موضوع اقول لك وبالحكى تبعثر، ارجع والعمر يفداك والمنحر، خلافك ما ننشاف خلافك، خلافك ما ننشاف خلافك، انت ضاوي بكل ديوان. صح لسانك، صح لسانك. الله حيو ابو عراق. تسلم.